لو ضعفت وقعت في معصية زي نهالك الشيطان، أرجوك اسكت. النفس أمارة بالسوء، والشيطان بيزين الحرام، والتعب أو الضعف ممكن يخلي أي حد فينا يغلط. إحنا بشر ودي طبيعة البشر. بس فرق كبير جدا بين شخص غلط وندم واستغفر في السر وهو مكسوف من ربنا سبحانه وتعالى، وشخص تاني غلط وقام يتباهى ويحكي عن معصيته كأنه عمل انتصار عظيم. الشخص الأول دخل في باب رحمة ربنا وستره، أما الشخص التاني دخل في باب المجاهرة اللي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. لما ربنا يسترك ويسدل عليك حجابه، ده دليل إنه أراد ألا يخزيك أمام عباده، وإنه بيفتح لك باب ترجع له في السر والتوب. حافظ على الستر وما تضيعش فرصة الستر دي بإيدك. احفظ الفيديو ده عشان يكون تذكرة ليك، وابعته لأصحابك، وشاركنا في التعليقات اللهم استرنا بسترك الجميل، عشان تكون دعوة صادقة بالستر والمغفرة لينا جميعا بإذن الله.